مرحبا بكم في هاد لا نوفيل فيديو دو كوتشينغ اللي خاصكم باش تعيشوا الحياه ولي زافير اللي بغيتو. معكم طلال القرشي. Je suis coach, stratège en leadership et développement humain. Je suis aussi le fondateur du programme Coaching Intelligence Academy et le créateur de l'agenda coaching. فهاد لا فيديو غادي نهضروا على كيفاش ندير باش نكون ما بينات لي توب ميور فوندور، كيفاش ندير باش نبيع، شنو هما لي تكنيك، شنو هما لي ميور استوس، شنو هما les méthodes pour vendre vos produits. Je forme des centaines de commerciaux كل عام، وكنلقى عندهم مشكل، اغلبيه كنلقى عندهم مشاكل نقدر نلخصهم لكم في 4 ديال الحوايج. اول حاجه هي ما كيبغيوش لو برودوي ديالهم. كيفاش بغيتي انت تبيع وانت ما تبغيش لو برودوي ديالك؟ كيفاش بغيتي واحد اخر يبغي لو برودوي ديالك وانت اصلا انت ما تتبغيش؟ لا دوزيام شوز هي لا كونفيونس ان سوا، الثقه في النفس. خفت نقول لو كليون تماني يتقلق، خفت الكليون ضحك عليا، ما قدرتش نمشي عند الكليون. هذيك مونك دو كونفيونس، قله الثقه في النفس، حتى هي ما بينات المشاكل الكبار اللي كيواجهوها لي كوميرسيو باش يبيعوا لو برودوي ديالهم. كاين لينيرجي باغ اكزومبل، مونك دينيرجي، مثلا سوا ما ناعسش سوا ما واكلش مزيان. الوغ كاينه اون ميثود سميتها SAS سبور اليمونطاسيون سومي. نعاود سبور اليمونطاسيون سومي، يعني لو سبور ماشي نتفرج فيه، mais le sport le pratiquer par exemple 3 fois par semaine. Pour l'alimentation نقدروا نقولوا pour l'alimentation نقدروا نقولوا les fruits et légumes chaque 3 heures. ولا كنتي ناعس bien sûr غتكون en forme. Après كاين l'engagement. Pour l'engagement كاينه واحد لا ميثود سميتها ميثود VCA، volonté courage action. بوم نمشي نشوف كليان ديالي، بوم نمشي نبيع. Après pour vendre bien sûr واحد la préparation psychologique. préparation psychologique يعني تنولف السيستيم كوغنيتيف ديالي انني نبيع. تتكون واحد لا بريباراسيون، كنوجد لو سكريبت ديالي، لو سكريبت باش ندير لوفر ديالي، باش ندير لا بروبوزيسيون كوميرسيال ديالي. تيكون واحد لو سكريبت ديال لي ريبونس او كليون، واحد لي ريبونس ديما كنعطيهم لي كليون بارابور باغ اكزومبل يقول لك سي شير. تنسمع ديما سي شير، نو سي با شير، ولا سي شير بارابور ا كوا مسيو. هذاك الشيء ديال لي فرانكوفون حيدوا عليه. كخواغوش استا لا بيستا سالينا، فرنسا سالات، هذيك قرايتكم سالات. سي شير تقدر تقول له وي peut-être le tarif vous semble un peu différent, mais je vous donne aujourd'hui là la qualité de service, voilà, c'est pour vous. Et c'est mieux, c'est bien de prendre des notes, par exemple, soit PC ou là un bloc-notes, prendre des notes, bien là. Après, هادشي قبل لا فونت. Après في الوقيته ديال لا فونت عندكم لي بروميي 20 سكوند هما اللي مهمين. 50% ديال لا فونت ديالكم غتكون في هذاك لي 20 بروميير سكوند، يعني في هذاك لاكوي، في هذاك لاكروش، في هذاك لو سورير، في هذيك لا سيمباتي. Après من بعد تجي لا ديكوفيرت. La découverte bien sûr avec des questions, كاينين بزاف ديال les questions ouvertes, fermées, alternatives, questions provocantes، كاينين كل ديال les questions على حساب. المهم لو كليون اللي فيه الهضره بزاف تنحاولوا نطرحوا عليه دي كيسيون سوا alternatives سوا fermées. مثلا بغيتي حمر ولا خضر، بغيتي هادي ولا هادي،
تعطيه الشوا ما بين دو زوبسيون. هذه كيستيون التيرناتيف. ابخي كيستيون اوفيرت، شنو تيظهر لك في البحر، ولا شنو رايك في الطبيعه، تيكون شي سؤال مفتوح. كيستيون فيرمي، تاخذ هذا التيشيرت وي ولا لا، ولا لا، يعني تتكون ديما وي او نو. ابخي لا ديكوفيرت، او ميم طون في لا ديكوفيرت تدير لا غوفورمولاسيون، يعني تتعاود الهضره اللي قال لك لو كليون. باغ اكزومبل يقول لك انا بغيت شورت زرق وتيشيرت ابيض فيه طبعه هنايا، غتقول له الوغ مسيو فلان، ديما بيرسوناليزي لو كليون، ديما غنقول له بغيتي تيشيرت ابيض وشورت زرق. تتعاود الهضره ديالو باش تيفهمك راك فهمتيه. ابخي كاينه اون ميثود ديال بور ريفورمولي، c'est creuser, reformuler et valider. Méthode CRV. Creuser, reformuler, valider. La méthode CRV. Je creuse, je reformule, je valide et je ferme la porte. Je creuse, je reformule et je ferme la porte. كاينين d'autres méthodes, par exemple كاينه وحده تتعجبني ديال أرسطوط. أرسطوط عنده ليتوس، باتوس، لوغوس، بلا مورال، بلا ريزون، بأون هيستوار. يعني لا بيرسوازيون تتعاود قصة، ولا تتعاود ولا بالمورال ولا بلا ريزون. Il y a d'autres techniques, par exemple tu apprends au client quelque chose، شي حاجة بيزار. مثلا نقول لك انا نعاود لك شي حاجه، نعاود لكم شي حاجه بيزار. نقدر نقول لكم مثلا في ميريكان 300 ديال الناس، واحد جروب ديال 300 الناس انتحروا، داروا انتحار جماعي، شربوا السم وانتحروا كاملين، ومن بعدها ميريكان منعت هذوك التجمعات. هذه شي حاجه بيزار، يعني تقدر تبقى عاقل عليها في النهار ديالك كامل. كيسولوني كاينين شي وحدين كيسولوني على لاجوندا كوتشينغ، وي صيفط لينا تصاور، ولا وي باش تخدم، هما تيبغيو يعرفوا شنو كاينه في لاجوندا ولا شنو كيفاش تنخدم. انا جي ريان كاشي، اللي في قلبي فمي. انا جو ترافاي اغلبيه بالمايوتيك ديال سقراط، l'art de poser la question. Sinon je travaille avec d'autres outils. و المايوتيك ديال سقراط هو مزيان في لا فونت الا عرفتي تستعملو. Bien, vendre.